السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي كلشي يكون على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الاكلة كتجي زوينة بزاف، وهي فطيره. فطيره ولا اللي عجبكم تسميوها، المهم انها كتجي بنينه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. كنستعملوا فيها كيف ما كتشوفوا معايا بصله تكون مقطعه رقيق مع فلفله حمراء وفلفله خضراء، وبطبيعة الحال غادي ناخذ بطاطا نقطعوها مربعات وغادي نقليوها ان شاء الله من بعد. كيف ما كتشوفوا معايا عندنا كاشير مخلط مع لانشون، نتوما تقدروا تستعملوا اي حاجة كتشهاوها. وغادي نستعملوا جوج بيضات وفرماج اللي مربع كيف ما كتشوفوا معايا وموتزاريلا. ودابا ان شاء الله غادي نمشيو باش نشحروا الفلفله ديالنا مع البصله مع شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وشوية ديال الزيت، نشحروه مزيان مزيان وانتم معايا ان شاء الله. وكيف ما كتشوفوا معايا ان شاء الله دابا غادي ندوزو باش نوجدوا الفطيره ديالنا. غادي نبداو بسم الله. انا استعملت هاد الخبز ديال الطاكوس بالقمح الكامل، كنتمنى ان شاء الله نتوما تستعملوا اي طاكوس بغيتو. غادي نستعملوه ان شاء الله في المقله ثقيلة كيف ما كتشوفوا معايا، يجي على هذا الشكل هذا. وكيف ما كتشوفوا معايا بدينا دابا ان شاء الله غادي نبداو نوجدوا في الفطيره ديالنا، وغادي نبداو ان شاء الله بالبيض. غادي ندهنوا شوية ديال البيض وغادي نديروا شوية ديال البطاطا اللي كما قلت لكم غادي نقليوها وما نحمروهاش بزاف، وغادي نديروا ان شاء الله شوية ديال الفلفله حتى هي اللي déjà قليناها، حمرناها مع شوية ديال الزيت وشوية ديال المليحه وشوية ديال البزار. وغادي نديروا ان شاء الله كاشير ولانشون، وغادي نبداو ان شاء الله باش نحطوا الفرماج على هذا الشكل هذا. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا ب les likes و partage. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. وغادي نستعملوا الطبقة الثانية على هذا الشكل هذا. غادي ندهنو بالبيض وغادي نديرو البطاطا وغادي نزيدو بطبيعة الحال الفلفله. وغادي نزيدو الكاشير كيف ما كتشوفوا معايا، وبطبيعة الحال الفرماج على هذا الشكل هذا. وغادي نبقاو غاديين حتى نكملوا الكمية اللي عندنا. وبطبيعة الحال حنا غاديين نحاولوا اننا نقادوا العمارة على هذا الشكل هذا. و كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. وقبل ما ندخلوها الفران بطبيعة الحال غادي نديروا الموتزاريلا، نتهلاو شوية في راسنا بالموتزاريلا. كنتمنى يا ربي ان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. غادي نديروا الموتزاريلا على هذا الشكل هذا. بطبيعة الحال الا كان عندكم زيت العود حتى هو تقدروا ديروه من الفوق، كيجي بنين بزاف. و نقادو الفرماج ديالنا على الجناب كاملين، وان شاء الله ندخلوها الفران ونخليوها ان شاء الله طيب. يعني ما محتاجاش انها تبقى في الفران بزاف، يعني غير شوية شوية. و كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في مرحلة ديال التقديم.